السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء. اليوم راح نديرو حصه تاع فرنسي نتعلموا فيها تاع شغل لي فيرب. نتعلموا فيها troisième groupe لي فيرب prendre. نتعلموا تاع prendre vouloir faire aller. نتعلموا كله. ما قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا بقناتي وتفعلوا الجرس ويلا نبداو. بسم الله. اول حاجه راح نديركم تاع اتر باش تفكروا تاع بروميير جروب. راح نكتبوا ونرجع لكم. كيما راكم تشوفوا درت لكم تاع troisième جروب تاع بروميير جروب عفوا. هذا بروميير جروب. هذا تاع بروميير جروب. عندنا verbe être, je suis, tu, il, nous sommes, vous êtes, ils ont. Je suis, tu, il ou elle, nous sommes, vous êtes, ils ou elles ont. On aura donc le verbe avoir. Avoir le troisième groupe ou deuxième groupe. Quel avoir premier, deuxième. Maintenant, avoir. Deuxième. Avoir. Avoir. كاين deuxième ولا troisième. هذاش كان voir er. oui voir er هذه er خطا تكون deuxième groupe وخطا تكون troisième groupe. بصح deuxième groupe كان es كي نديرو كي نديرو جو نلقاو اي tu نلقاو اي il avec s نلقاو et فهمتوني. لو كان نروحو troisième groupe نبداو خطا في il و elle. خطا il و elle نلقاو خطرة. نلقاو دي في troisième groupe نلقاو دي ولا تي. انا نلقى مع زعما هاني كتبنا الفيرب ونكتبنا الفيرب. هذا جيتي ولا دي خاطرش من troisième groupe اذا جا هكا اكس واذا جا اس ما تفهمكم. ما ندير حصه ونديرو نورمال. je suis, tu, et vous êtes. je suis, tu, il ou elle, et nous sommes, vous êtes, ils ont. هذه هي القاعده تاع اتر. شوفوها مليح وكتبوها مليح وحفظوها. انا نديرلكم تاع افواغ. دوكا رجعنا لكم بعد ما كتبتوا هذا كلش. رحنا الفيرب افواغ er deuxième ou le troisième groupe. deuxième ou le troisième groupe. جي انا عن بالي الي. سمحوا لي عن بالي الي خاطر هنا الي راهي مكتوبه ماشي جو في هكا ماشي بالجو اكسون. جو انا درت لكم اكسون هكا ما فيهاش الاو باش انا غلطت عفوا منكم سامحوني. عندنا هكا je a, tu as, il ou elle a, nous avons, vous avez, il ou elle ont. الأون على ما نديرولهاش على ما نديروش او انتي هكا. على ما نديروش او انتي على ما نديروش او انتي. دوكو نعرفوا السبب على ما نديروش او انتي وعلى نديرو او ان ما نديروش او ان. هذا وهذا. هذا بروميير جروب ولا دوزيام جروب. هذا troisième جروب ودوزيام جروب. عفوا هذا خويا سمحوا لي يا ربي سمحوا لي استغفر الله معليش. نروح نكملوا. انا بلا ما نعاود نكتب بهذه الكتيبه ونعاودو باش تفهموني مليح عندكم من الكراس من لا كاي سامحوني عفوا. انا اتسول اليكم ان تسامحوني. روحوا الفيرب aller. je vis, tu vas, il ou elle va, nous allons, vous allez, il ou elle avec us ou elle avec us vont. فهداك درنالو ما درنالوش هذا الفيديو درنالو او انتي دوكا فون. كتبوه وحفظوه. نروحو الفيرب faire. je fais, tu vis, il ou elle vit, nous faisons, vous faites, il avec s ou elle avec s font. انا ما قدرتش ننطقهم خاطرش
شغل اللي تلفوا لي الكلمات عفوا، ما نديركم حصه وحدها ونفهمكم علاه نديرو اس و اس و تي. ها كدنا تي، قلت لكم نديرو تي ولا كيما هنايا نحن نرجعوا دوكا ليها نعاودو نولو ليها نديرو ليها دي. من بعد نقول لكم معناه نديرو دي ومعناه نديرو دي، ولا نديرو دي ولا هنا نديرو تي. خاطرش اذا جاتنا هنايا عندنا دي زعما اس اس هي تي و اكس هي دي. يعني قلت لكم نروحو الفيرب prendre. Je prends, tu prends, il ou elle prend, nous prenons, vous prenez, il avec us prenons. علاه درنا ان دوزان؟ علاه عفوا ماكش تشوفوا علاه درنا دوزان؟ علاه درنا دوزان خاطرش الان هذه الان تاع هذا بخون، هذه الان تاع هذا عفوا نجيب اسمه. علاه درنا هذا علاه درنا هنا فيها الان، علاه درنا ان وحده اخرى. الان وحده اخرى لو كان نديرو زعما بخوندغ فيها دي، والدي ما نقدوش نعاودو نكتبوه هنا، ماشي بخوندغ بخوندي ولا كيف يقولوها، ما نقدرش ننطقها، ما تقدروش تنطقوها. بصح كي نديرو بخوني بخونو ولا بخوني نقدرو ننطقو الان، ما نديروش كيما كوم زعما صون صوم على فيه دو ام باش نقدر ننطقوها صوم، نقدر ننطقوها صوني. نروحو واسمو verbe vouloir. je veux. اي والله قلت لكم باللي الاكس هي عفوا قلت لكم دي، عفوا هي تي، عفوا هي تي، هي تي والاس هي دي عفوا. وخطرات تجي لكم فين خطرات تجي هنا، خطرات تجي في الاس تي ماشي في الدي، حذاري. ما ديكم حصه واحده ونفهمكم. ها هم كتبوهم ونرجع لكم. بعد ما كتبوهم je veux les, je veux l'un, je veux les et avec volant. نروحو l'application نديرو application تمارين. mais les verbes entre u présent du indicatif. نروحو نديرو الانتيكاتيف. نروحو نحلوهم بسم الله. le sportif être prête pour courir. الاتر شفتوهم كي نديرو لو هي لو هي il ولا ال كيف هما نفس هما نفس الحركة تاعها ونفس الجملة، فهمتوني؟ هذا نفس هذا وهذا، هذا نفس هذا وهذا نفس هذا. انا محي خاطرش ديرو او اس تي. او اس تي هي il avec s و elle avec s. نروحو للتاني ne vouloir arriver les premières. vouloir نروحو نو هي الجمع، volant او ان اس volant نحو واغ نحو الواغ هذه واغ نحو كامل هذه وندير او ان اس. نروحو للثانية la couturière faire du bon travail. bon travail سما travail bon question شو راح نقولوها bon question، فهمتوني؟ bon question. نروحو نحلوها بالعقل. شوفوا تبعوني مليح، لازم تبعوني مليح فهمتوني؟ يلا كملوا. فير نديرو في اف ا تي اي تي. علاه نديرو اي تي فير؟ هاهي درنا اي تي علاه خاطرش إل هذه لا هي إل ولو هي ال. بس كيف تشابهوا تقدروا ديروا ال ولا إل نورمال. نحط 1 2 3 نحط 4 phrases. les élèves prendre
repas prendre نحو ندير نحو دي والار والاو كي قلت لكم باللي دوزين prenons très bien قلت لكم كامل صح. روحوا السانكيام j'ai avoir beaucoup de Loire. روحوا prendre avoir ديروا يعني عندنا اي خاطرش قلت لكم باللي انا غلط درت لكم الاكسون. ها هي مكتوبه هنايا كما كتبتها مع الاول اي. اي هي اللي تبدا زعما يعطيكم جي هكا ويعطيكم كلمه دائما ديروا اي. اذا طولكم افواغ، اذا طولكم هذا الفيرب كيعطيكم جي هكا ديروا اي خاطرش اي هي اللي تجي في الجي. très bien. tu allais au parc. tu allais au parc. allez ما كتبت لكمش الي معليش كتبتوها نتوما في كراسكم الي نديرو نشوفوا الي في التو الي نشوفوا في التو الي تو في اس نروحو نشوفوا في اس فا très bien. هذه هي حصتنا تاع اليوم كملنا. اذا غدبا ان شاء الله اذا كتب ربي ندير لكم فيديو واحد اخر على لو كونجوغيزون وندير لكم على واسمو دوك نشوف وندير لكم على الفواصل ولا هادو وندير لكم ادجكتيف ولا غرامير. نقدر ندير لكم غرامير ولا ادجكتيف ولا نقدر ندير زعما نديركم تاع دابور ensuite puis enfin نقدر ندير لكم على هادو ولا نقدر ندير لكم على تكس فيه واسمو فيه كلش فيه تكس صفحة باج دوك نشوفو جمل باج ونرجع لك باج 68 عفوا ما تبان باج 68 هذا تلقاو اقراو لي كامل لو موند دو مارش. نشوف شنو هذا ما قالش لو تيتر مهم مكتوبه لو موند دو مارش. اقراو لي وحلوا للاسئله وما نشوفوا اذا راكم صح ولا لا. اذا جبتوهم صحاح كتبوا لي في التعليقات اني ما فهمتش كاش عفسه زعما تقولوا لي ما فهمتش واش معناتها هذه واش ما فهمتش هكا حفايز انا نترجم لكم باللغه العربيه وتقدروا تقولوا لي وعلاه هاد عفها هكا وهكا شغل تسالوني لو كيسيون وتقولوا لي كيفاش نسمو الاولى والثانيه والثالثه كيسيون explication ولا conclusion ولا explication ولا question ديما ديرولي واش حبيتو اللي مفهمتوهمش انا نعرفكم الكاسيون اكسبليكاسيون او كاسيون او هاد اكسبليكاسيون تقدروا تقولوا لي وعلاه لو زعما كاين كلمه ما كاين لو كور كاين الجسم وكاين القلب. نتوما اذا عرفتوها الجسم خطا واذا عرفتوها القلب صحيح. شوفوا انا ما نديركمش دوكا الجواب حتى اذا كتب ربي غدوه ولا غير غدوه نقدر ندير لكم هذا السوجي هذاك دوك نجيب لكم الكتاب وتشوف. ها هو اللي قلت لكم عليه ها هو لو موند ايما اون مارش فائده الحركه. انا قلت لكم باللي حليتو كامل حليتو حتى لهنا حبست لهنا خلاص حبست وكتبت لكم المفردات كامله ما هنايا نوريلكمش خاطرش نكون لكم ضافوا كلش كيما هنايا العلاج هو غوميد ولا لو ستار هي مرض عقلي نقولوا مرض عقلي. هنا زعما نمشيو 30 مينوت بار جور مينوت هكا شغل نديروا حوار بين هذه الاشياء كما راكم تشوفوا. هذا من بعد كاش نهار نديرو غدوه ولا غير غدوه نكتب ربي نقدروا نديروه
ونمشي نقول لكم مع السلامة. لازم تحلوه. هذا هو كتاب تاع اللغة الفرنسية. انا مع الاول كنت حابه ندير لكم هذه، بس ما نقدرش نعاودوها. كنت حابه ندير لكم على هذا لو سان دو با. حبيت نقول لكم هذا واش اسمه، هذا عم بالي واش اسمه، هذا كل واش كاين هنايا عم بالي واش اسمه. هذا واش عم بالي واش اسمه، هذا زعما هذا عم بالي واش اسمه، هذا مصباح. طب باللغه الفرنسيه كاش ندير لكم كاش عرفتو نعاودو هذا نديرو. وإذا بدينا في مقطع جديد زعما هذا دوزيام مقطع جديد ثاني. الثاني انا دخلت فيه ونسيت باش ندير لكم. وإذا دخلنا في خوازيام ان شاء الله ربي يحمينا برك من الفيروس. ندير لكم تاع خوازيام جروب ساهل ما فيه والو. قرينا في سنة 5 قريتوهم في سنة 5 ساهل ماهل. هذا خوازيام جروب سالمة سهل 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 سهل. ما فيه والو، فيه غير المجارير وهذو حشاكم. كان بزاف على هادو الحفايس. انا باش نقول لكم دوكا انا قلت لكم بلي كاش نهار نديركم ونوعدكم، وبصح ما نعرف اذا كتب لي ربي ولا ما كتبلناش كما راني نقول لكم. دوكا نعجبني ان شاء الله. شوفوا انا نقول لكم عفسه اشتركوا بقناتي تعيشوا، وخاطرش بزاف الناس ماهوش ديروا لي اعجاب بالقناه. بالكم ماكمش تشوفوا اذا شفتوا ديروا لي تعيشوا وكتبوا لي واش ماكمش فاهمين. انا نقول لكم مع السلامه وتصبحوا بخير. اذا جا الليل تصبحوا بخير، مازال ما جاش الليل. باي باي الى اللقاء. لا تنسوا اللايك وسبسكرايب والكومنت وشوف اشارات ويلا باي. au revoir.